السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يومكم سعادة وهنا بإذن الله. النهاردة هنعمل حاجة مميزة كل البيوت بتحبها وكل البيوت بتعملها، ومكوناتها كمان متوفرة في بيوتنا كلها. النهاردة هقول لكم على جميع الأسرار الخفية لطبخ الفاصوليا الناشفة باللحمة. هقول لك على أسرار إن ازاي اللحمة تكون زي ما انت شايفة كده دايبة دوب. شايفين بتتقطع في ثانية ازاي؟ شايفين الأنسجة؟ وكمان جوس وطريه. وهقول لك على ازاي تخليها محتفظه بالعصاره بتاعتها طول ما هي بتنطبخ. وهقول لك كمان على ازاي تخلي الفاصوليا الناشفه ما تعملكيش غازات في بطنك. سر رهيب، ادخلي على الفيديو والله هتستفيدي جدا. اسرار لاول مره تقريبا تعرفوها على اليوتيوب. وهقول لك كمان على السر اللي لما تيجي تسلقي الفاصوليا ايه الحاجه اللي انتوا تحطها فيها تشد الانزيمات. وهقول لك على اسرار التسبيكه اللي عمرك ما عملتيها ولا عمر حد قال لك على اسرارها قبل كده. تابعيني في الفيديو ده هتستفيدي جدا. يلا بينا نشوف هنعمل ايه من اول الفيديو. اول خطوه حبايب قلبي هي ان احنا هننقع الفاصوليا على الاقل من 12 ساعه ل 24 ساعه، يعني يوم كامل. ليه؟ علشان نتخلص من حمض الفيتك اللي بيبقى موجود في اغلب البقول. تمام؟ هو بيبقى موجود في الفاصوليا البيضاء الجافه بكثره الحمض ده. طيب الحمض ده انا عايزه اتخلص منه ليه؟ علشان يا حبايب قلبي الحمض ده بيعوق امتصاص الفيتامينات زي الكالسيوم والمغنيسيوم والفوسفور والزنك والحديد وبعض الفيتامينات التانيه. بيخلي الجسم ان هو ما يقدرش يمتصها. تمام؟ فاحنا بنتخلص منه على قد ما نقدر بنتخلص منه عن طريق النقع. لازم ننقع الفاصوليا على الاقل من 12 ساعه ل 24 ساعه يا حبايب قلبي. دي اول خطوه. تاني خطوه هاخدها اسلقها بقى واقول لكم الخطوه الثانيه يا حبايب قلبي. دي فصين بطاطس اهيت مغسوله كويس قوي، وقطعت منها شقين يعني زي ما انتم شايفين، وفتحتها برده من النص زي ما انتم شايفين كده اهي. ليه؟ وهحطها في الفاصوليا وهي بتتغلي، يعني اثناء ما هحطها على النار هحط البطاطس. ليه؟ دي سر بقى كبير قوي. البطاطس يا حبايبي داخلها نشا، والنشا من خواص الامتصاص، ففي انزيمات ضاره في الفاصوليا. فانا عايزه اتخلص منها عشان لما اجي اكلها ما تعمليش وتسبب لي انتفاخات ليا ولاولادي ولزوجي. فاهمني؟ فدي هتمتص الانزيمات الضاره بالجسم، لان البطاطس بيبقى فيها نسبه نشويات نسبه نشا يعني، والنشا من اختصاصه ان هو بيمتص. بينا بقى هنحطها على النار وارجع لكم. تاني خطوه حبايب قلبي هنزل بالماده الدهنيه، وبعدين انزل بقطع اللحمه. سامعين التشديه اللي عايزاه؟ ليه؟ انا سخنت الوك جدا، وسخنت برده السمنه البلدي، وبرش ليه انا عايزه اسمع الصوت دي علشان اصدم اللحمه وعشان تحبس لي العصاره اللي داخلها والفيتامينات والمعادن عشان استفيد منها. تمام؟ وكمان اوعي تغسلي اللحمه، لان اللحمه عباره عن عقد دمويه، فلما تيجي تحطها تحت الحنفيه هتنزل العقد الدمويه دي، والعقد الدمويه هي اللي بتسبب ضغط الحوض اللي على الحوض يعني بانتشارها، وكمان بتتسبب في انها فقدان اللحمه من الفيتامينات والمعادن. فاوعي تغسلي اللحمه، وكمان ما تكونيش مطلعاها من الفريزر وتعرضها للنار مباشره، لان احنا قلنا في فيديوهات قبل كده كتير ان التجميد عدو التحمير. وهنا هبدا اقلب يا حبايبي زي ما انتم شايفين. انا عايزه اللون ده اهو، زي ما انتم شايفين اللون الجولدن التحفه دوت، هو ده اللي انا عايزاه. وبكده ضمنت ان العصاره اتحبست وهستفيد من اللحمه كلها. وهنا بعد ما اللحمه خدت اللون من الجنبين هبدا اضيف البهارات او التوابل. معايا مسمار، ومعايا شويه كمون بذور، ومعايا فلفل اسود بذور، ومعايا ورق لوري. والورق اللوري هنا فايدته ان هو هيحول الدهون الثلاثيه لدهون احاديه غير ضاره. واول ما التوابل طلعت الزيوت العطريه اللي فيها وبدات اشم ريحتها هبدا انزل على طول بالخضار اللي هو طماطمايه، بصلايه متقطعه، قطعه شطه، وابدا اقلب برده. وهنا لازم اقول لك على سر انك انت ما تطوليش في التوابل. من اول ما تشمي ريحتها العطريه، ريحه الزيوت العطريه طلعت، تبداي تحطي الحاجات اللي هي الطماطم والبصل والخضار اللي انت هتحطيه، وتفضل انت هتحطي ايه.
اي تطعيمات انت بتحبيها. وتلاحظوا هنا ان انا ما حطيتش الخضروات غير في الاخر خالص بعد ما اللحمه اتشوحت جدا وبعد ما خدت اللون الجولدن اللي انا عايزاه، لان اوريدي لو كنت حطيت الخضار في الاول الخضار مليان رطوبه فكان هيعرقل لي التحمير بتاع اللحمه. تمام. وهنا هبدا اضيف الميه المغليه على اللحمه، ولازم تكون الميه مغليه يا جماعه، لان لو حطيتها بارده هبدا افقد العصاره اللي داخل اللحمه واللي انا حاولت احافظ عليه من اول الفيديو علشان ما اخسرهوش تاني. تمام. وهنا هبدا في ووك جرانيت ابدا هنزل بالماده الدهنيه، هي سمنه بلدي وانت اوريدي تحطي اللي انت عايزاه. هبدا اعمل التسبيكه بتاعه الفاصوليا. اول حاجه على نار بارده هنزل بكميه البصل اللي انا قطعتها زي ما انتم شايفين. وهنا لازم اقول لك لازم على نار بارده جدا، على نار بارده جدا، وهوطي النار على نار بارده جدا، لان البصل والثوم ما بينزلوش الماده المسكره غير في حالتين اتنين بس، اما توطي النار. وكمان الحاجه انك تضيفي الملح هو اللي هيسرع لك عمليه نزول الماده المسكره اللي بداخل البصل. وانا هستفاد من الماده المسكره ان هي تتفاعل مع اي خليط احطه عليها تاني فيطلع لي طعم ثالث وهكذا. وهنا بقى معلقه ثوم واوطي النار برده عشان يطلع لي الماده المسكره اللي داخله. هنا حبايب قلبي بعد ما الروايح طلعت وبعد ما الماده المسكره طلعت من الثوم والبصل هبدا اضيف فلفل اخضر وقرن واحد بسيط شطه صغير قوي كده. بقى هتمتزج الخلطات والنكهات وهتطلع لي تيست رائع. بعد كده يا حبايبي هحط معلقه صلصه حمراء زي ما انتم شايفين واقلب واعلي النار. ليه؟ لان الصلصه صاحبه النار علشان تطلع لي مواد التخزين، ريحه التخزين اللي فيها، وكمان تطلع لي الماده برده المسكره عشان تمتزج مع النكهات التانيه. وهنا رشه فلفل اسود ومعلقه كمون. ولاحظوا ان انا حطيت التوابل اثناء في حاجه رطبه في الحله علشان لما الزيوت العطريه تطلع ما تمررليش، وكمان تاخد راحتها ان هي ايه تطلع. الكمون لو طول على نار جافه من غير رطوبه بيمرر يا حبيبي. وهنا هبدا اضيف عصير الطماطم. حبايب قلبي بعد الفاصوليا ما اتسلقت وهي حبات البطاطس اللي انا قلت لكم عليها، وطبعا الريحه جميله جدا لان البطاطسيه امتصت بعض الانزيمات، وهشطفها وارجع لكم. اهي يا حبايبي بعد ما انشطفت شايفين اللون ابيض زي الورد ومتماسكه والقشره متماسكه. وهنروح بقى على النار عشان نحطها في التسبيك. هنا هبدا اضيف الفاصوليا زي ما انتم شايفين واقلب، وابدا بقى اضيف اللحمه اللي اتسلقت معايا عشان تبقى فاصوليا باللحمه شويه. وهنا هبدا اضيف شويه شوربه زي ما انتم شايفين من شوربه اللحمه، وهبدا اضيف اللحمه اللي اتسلقت معايا اللي قلنا عليها من اول الفيديو، وابدا اقلب واستنى شويه علشان يتشربوا من بعض النكهات واغطيها ونرجع نغرف مع بعض. ودلوقتي هبدا اغرف في طبق التقديم. واهو يا حبايب قلبي انتهينا من طبخ الفاصوليا باللحمه. امشوا على الطريقه اللي قلت لكم عليها وعلى الاسرار اللي اديتها لكم، وما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وتكتبوا لي في التعليقات. باي.